أنت ملاحظ إنك عم تقول على كتير شغلات مو بإيدي؟ يمكن بعضها مو بإيدك، بس إذا دققت منيح رح تلاحظ إنه في كتير منها بإيدك، لكنك مو جاهز تدفع ثمن التغيير. بدك جسم صحي بس ما بدك تدفع ثمن الالتزام. بدك علاقة أهدى بس ما بدك تدفع ثمن الاعتذار أو وضع الحدود. بدك تحقق حلمك بس ما بدك تدفع ثمن الخوف والفشل ونظرة الناس. أحياناً كتير بيكون الموضوع ضمن سيطرتنا، بس الثمن يلي لازم ندفعه أغلى بكتير من يلي بدنا ندفعه. منشان هيك لازم تميز بين ما بقدر لأنه ما بإيدي أو ما بدي. أنا هيك والباقي على الله.